دوك شوفي روحي دخلي داخل ديري تقبقيبه، دوك كي تخرجي تلقاي les prix كاينين خالتي. ولا اش قال الشيخ؟ صبوري صبوري. الو. هات هات خالي فاتح، هات حمودي، هات هذو منا. فرغ لي، شوف لي هذه وش فيها لهنا حمودي. هذه روح فرغ لي كونيا، تشوف حبه حبه، والكرم تاع السكريه، وشوف لي ترى واش كاينه تاع التاي، تاع التاي وراه تاع التاي خليتو من هنا. زيد جيبي تاع التاي معاهم ثاني يا حمودي، جيب. هيا روح دوك نردكوا عليها. هاي السكريه ال doré. ها صابر، خرج لنا حبه من ثانية، صابر حبه منا. اوه الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذه بهيونه زينة هذه، الله يبارك. هذه زينة هذه، هذه زينة هذه، الله يبارك. فتحه هذه زينة هذه، شو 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 الله يبارك، شو بسم الله ما شاء الله. هذه زينة هذه، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اليوم خاوتنا الذهباني وال quantité، الذهباني كلش ذهباني اليوم، الله يبارك. صابر فتح لنا حبه حبه تاع service عايش. ترموز فتحت لنا l'échantillon تاعها، l'échantillon فتحتها، الله يبارك. خاوتنا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير عليكم. كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتنا، partage les commentaires. دوك نعاودوا نرجعوكم نعطيكم الاسعار. بسم الله ما شاء الله، راهي خلوطه كبيرة. هذه واش فيها حمودي؟ هذه كونيا، هذه 20,000 حبه. هذه تابعه لهذه. شو ال doré تاعك كيف ندير؟ الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذه تحب تبيعها مع هذه، تحب تبيعها وحدها كيما بغيتي، فهمتي؟ زيد فتح لنا السكريه وزيد جيب لي كارطون تاع التيمنيه بابا عزيزي. دوك نعطيكم الاسعار دقيقة واحدة برك. جيب لي التيكيات، تحرك من التيكيات. ما عندكم ثم. بسم الله، اروح لينا نشوف ال service هذا قهوة حليب. ريقل بابا ريقل، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اليوم غير ال doré برك، كلش عسلي الله يبارك، كلش عسلي الله يبارك، كلش عسلي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. service قهوة حليب خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. في ال doré كيما راهو هكذا. شوف لنا بلاصة وين نحطو. ايه الله يبارك، صابره والله غا زين، والله غا ظهر بهيون، الله يبارك. شو الله يبارك، شوف وهذا الفنجان تاعو. هيا روح بسم الله، الله يبارك الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. زين ولا ماشي زين؟ زينة ولا ماشي زينة؟ زينة زينة بالكو زينة. خاوتنا كثروا لنا ال partage les commentaires، نعطيكم الاسعار. service قهوة حليب خاوتنا 24 pièces كيما راكم تشوفوا فيها هكذا، فيها 6 غرفيه و6 فنجان معاهم les sous-tasses تاعو. ترموز خاوتي راهي عاودت توفر الترموز هذه، رانا جبنا لكم منها بسم الله ما شاء الله quantité كبيرة، جبنا لكم quantité كبيرة. ما عليكم غير les commentaires و partage خاوتي. الله ماهوش يطلع لنا كم على بالكم، راهو ماهوش يطلع اطلاقا. منه من التفاعلات تاعكم ما تمكنش، التفاعلات تاعكم ما تمكنش. بني اروح لي منا بني، شوف اروح لي من اروح لي منا بني. خاوتي voilà جبت لنا حبه من ثم حموديه. زيد نجيب لي كارطون تاع التاي هذاك من هي التيكيه جبتهم. هات ركب ركب، هو مش قاعد من هي. اروح ركب لنا التيكيه فاتح، اروح. عاودنا ثاني وفرنا لكم خاوتي هذه تاع ال porte-serviettes les motifs خاوتي، راهي فيها les motifs الله يبارك. شوفوا كي دايرة بسم الله ما شاء الله، فيها هذه هكذا وفيها هذه هكذا. ال quantité راهي كاينه la quantité خاوتنا. ال live عاد ما يطلع لناش من les commentaires ما كانش، بديروا حسابكم خاوتي من التفاعلات تاعكم ما كانش. دوك نرجعوكم للسلعة هذه كامل. فاتح فتح لنا حبه من هذه، راك من التكيات، حبه من السكريه هذه. حمودي روح شوف نفتحوا لنا بياك هذه خلوطه، هذه خريده زينة في فرخها. رانا نعطيهم برك. خاوتنا H&M في زوج تاع بنات، في زوج تاع بنات la marque H&M خاوتي. ال quantité راهي كاينه منو quantité الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. فرغ direct، فرغ direct كبير شو الله يبارك قد ما قال خاوتي. هذا راهو تاع نساء، مش تاع نساء كيما نقولوها، تاع بنوته كبيرة، 16 سنة 18 سنة 14 سنة. لا فيه les tailles، انا قاعد نقول لهم يعني لبس حتى الكبير. فرغ لي شو البالا كيما راهي خاوتنا. فيزو H&M الله يبارك. شوفوا ال tissu تاعو كيف داير، tissu خفيف، ماشي ال tissu تاعو خفيف، ماشي تاع شتا ولا تاع برد ولا باش تكونوا على علم خاوتي العزاز. ال quantité راهي كاينه la quantité بسم الله ما شاء الله. الالوان راهو فيه vert pistache كامل، ما نقولش الزرقاء دي parce que كاينه غير حبه برك. هي 10,000 فرنك بنتي عند عمك بوزيد نشوكيك بنتي العزيزة. خاوتنا 10,000 فرنك خاوتي، 10,000 فرنك هذا ما كان. ما تنقوليش les couleurs هذو باك اللي قاعد نعت فيهم parce que لا راهم حبه حبه ولا زوج ولا ثلاثة ثلاثة ولا الالوان الاغلبية. حنا نهضروا على couleur هذا راهو فيه vert pistache خاوتي، هذا السعر تاعو 10,000 فرنك. H&M خاوتنا السعر تاعو كبير كبير، ما يلبس حتى تقريبا تاع عمرها خالتي. شحال تشوفي هذه؟ افتحي لي تشوفي هذه، هاي الله يبارك. خلاص مدام، والله ما يسعى، ما كانش. voilà، ها بتاع عمر، الله يبارك. خاوتنا شوفوا، الله يبارك، 10,000 فرنك، هذا ما كان. هكذا اللي تحب الصغير تاع امين تاع كذا او كاين تحت خلاص. ال hachoir حمودي، فرغت انا، جبت لنا حبه hachoir. ها اصبري دوك نجيك مدام. زيد اروح لي نشوف منا. بسم الله يا ربي العزيز. خاوتنا ال hachoir، جبنا لكم hachoir 3 vitesses في ال Golden King. السعر تاعو حمودي، السومه تاعو قداه؟ 155، 155 inox خاوتنا. ها الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، inox روعه. ها 3 vitesses خاوتنا، يرحي اللحم، يرحي كلش، فيه quatre lames. روح ادي طرح لداخل، هذاك ادي طرح لداخل. هنا واش عندنا هنا؟ واش كاين لهنا؟ هذه خليها الغدوه، الخريده هذه خليها غدوه. هي فيها خريده زينه، والله فيها خريده زينة مش normal تاع عيد. والله نخليوها العشية ولا الفطور، هذه بالك سهله. يرحمها ربي، يرحمها ربي. انا ندير لكم live قبل ما نطرحوها، ندير لكم live خاوتنا. المهم خاوتي التفاعلات، صدقوني خاوتي غير راني قاعد نشوف غير في ال commentaire تاع عز الدين كريد، راني قاعد نشوف غير في ال commentaire تاع عز الدين كريد فقط، راني قاعد نشوف غير في les commentaires تاع عز الدين كريد فقط. راه قاعد يكومونتي. خبينا التليفون تاعك صابر، يرحم والديك. كلنا مع الناس صابر، هات التليفون، التليفون تليفون صابر، مش وقت تليفون. دير ولا ما دير صابر. هاو الغاشي، هاو الغاشي صابر، روح تفول الغاشي واحسب المراة على روحك. هذوك اللي هذا الكلام اخويا ولا بزاف. ديما المراة محسوب في نهاركم اللي تحسب في التليفون. مدام خمسة، هذه 90,000 هذه. اروح لنا ما كرفتها. عمي العزيز دقيقة برك، دقيقة انا راح ندير لهم السومة، دقيقة برك. مدام هذو بالحبة، هذو خرجوا لنا كيما نقولوها مفردين، فهمتي؟ هذو خرجوا مفردين. 30 30 40 50، الصغيرة ب 30، المتوسطة ب 40، والكبيرة خلاص ب 50,000. تحبي تدي ثلاثة مدام ب 110,000، تحبي تدي ثلاثة ب 110، تدي بالحبة 30 40 50، الكبيرة خلاص. بابا عزيزي شوف معايا، هذه فتح 90,000، هذه 90,000 خاوتنا. شوفوا الله يبارك السكرية كيف دايرة، بسم الله ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، السعر تاعها 90,000. وشنو يا مدام؟ وشنو يا اختي؟ واش راح لك اختي؟ انا راح نديروا لها السومه. هذه 90,000 فتح، هذه 325 3 pièces هكذا 325، وهذه هكذا 305,000. الموديل هذا 305,000 فتح خاوتنا، 305,000 هكذا، 305,000 3 pièces. هذه 325. الكمية راهي ما كانش quantité، كاينه 10 حبات، 10 حبات فقط، 10 10 فقط. السعر منا 85,000 خاوتي، راهي عاودت توفرت، quantité راهي كاينه. نجيكم دوكا لهنا السكريه فتح، هذه 20,000، هذه في الحجة هذه 20,000 فتح، فتح 20 20. هذه منا 20,000. الكبيرة خلاص هذه خاوتنا، هذا حجم كبير خاوتي، شوفوا الحجم تاعو قد ما كان، هذا حجم كبير تاع طابله كبيرة. السعر تاعو 105,000 خاوتي، 105,000، حجم كبير في الزجاج، كريستاله تاع dessert خاوتي. الصغيرة تاعو ب 20,000 20,000. السكريه خاوتي منا كاينه حجم صغير، كاينه في البيضة وكاينه في ال doré، كاينه في البيضة وكاينه في ال doré تاعها. اعطيني ال doré تاعها من ثم تشوفي يا الاخت، اعطيني ال doré تاعها من ثم عيش. ها هذه واحدة، ها صحيتي فحله، ربي يحفظك. فاتح دير لنا هذه لنا تشوف 50,000، هذه ال doré 50,000 خاوتي. راهو غير الذهباني اليوم يدور، غير الذهباني يدور الله يبارك. خاوتنا 50,000. الحوايج تاع الكاطو خاوتنا كيما ال spatule والاخرى ما خلاصهم، غدوه ان شاء الله يعاودوا يتوفروا. اللي راهم يسقسيو على الحوايج تاع الكاطو، هذه 50,000 خاوتي، والبيضة تاعها 40,000. ها وراهي البيضة تاعها مني فاتح، والله ردك عليها من بيضة 40، هذه 50، 30 40 50. زيد هاكي فحلها وحطيها من ثم، ربي يحفظك اختي، يعطيك الصحة. هذه منا فاتحة هنا في الكرتون. اختي سامحيني شوية دقيقة برك، اما ابك شوية انه كنتصب ما لقيناش كيف نطرحوا السلعة برك، صارت لنا تخربيشه. شوفوا خاوتي جبنا لكم كاس ساعتين ثاني الله يبارك، بسم الله ما شاء الله روعه. السعر تاعو 85 فقط خاوتنا، السعر تاعو 85 هكذا، 6 ب 85. دوكا نجيوكم لهنا خاوتنا، هاي 20,000 هذا. Normalement عقبنا كلش منكم. غير قلت الهضرة هذيك مخلوقه لي السنه. وين راهي؟ راني جايك مدام، دقيقة برك. خاوتنا 400 راح لي السومه تاعو هذا 470، هذا 470 خاوتنا. هذا ال service 24 pièces، ست غرفة وست فناجل مع les sous-tasses تاعو. خاوتي هاو كي داير، رانا جبدناه في ال doré. بسم الله ما شاء الله، service تاع طابله 470 الف خاوتنا. هذا مكان ترموس خاوتي، رانا جبنا لكم هنا quantité كبيره. اللي جاو وما لقاوش واللي جاو ما داوش، خاوتنا رانا عاودنا وفرنا لكم quantité كبيرة وبالالوان. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، هاي الله يبارك. خاوتي مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السعر تاعها 575. شوفوا الله يبارك كيف زين، الله يبارك، تاع service خاوتنا روعه.